ابدا سيد الرئيس، ابدا. Parce que tout est fait ابدا. باش نرجعوا les petits centres de décision، باش la décision au fur et à mesure تطلع، ça gratte، ça gratte. سيد الرئيس، كاين ما من خيرات على المتعاملين، راهم امنين déjà بالمقاربه الجديده. حنا ce qu'on fait، هذه l'AP تاعك c'est pas، c'est une innovation بالنسبه لنا، mais à travers le monde، ceux qui sont allés à la vitesse grand V en investissement sont passés par là. يجي مستثمر اجنبي ولا وطني، يحط المشروع نتاعو، يدي الموافقه، يدي الرخص، كل الرخص في عين مكان، يدي العقار الصناعي، يمشي يشتغل.